أزول أزول، السلامة. سلام سلام، السلام عليكم، مرحبا بالجميع. هاي وليت ال live تاعي، عادت ريما لعادتها القديمة. لو غلط الساكن كما نقولوا طلة خفيفة باش نقولوا بلي رانا هنا، رانا هنا، رانا هنا. أمينة بابك أمينة، الحمد لله أنا الأولى. عاود العسلامة، مرحبا بك، واش راكي؟ الحمد لله. أول مرة، أول مرة يويو. واش راكي مالا؟ واش راكم؟ راكي ديري live ولا لا؟ راكي تسمعي فيا ولا لا لا؟ واش راكي؟ لاباس؟ والله راني عيانة، عيانة بزاف. عندك حس بزاف. OK، صح، راني في la salle وين يديرو les sports، c'est pour ça. قلنا هنا. والله كنت ما كنتش حابة نحل، بصح مرة نقول وقيل هنا خير. هيا نقعد هنا، ça va هكذا. عرفتها بلي دل لاس. هنا وين يديرو sport. ال groupe هذاك ما جاوش اليوم. هاي دير nettoyage. ساعة الساعة هادي وين يديرو نسا، يديرو نسا هنا. والجهة الأخرى la piscine. هكا مليح. على بالك رحت برا، قلت نقعد برا، ومن بعد ما لقيتش وين نقعد. كراسة هذاك تاع الحديد ما نقدرش نقعد عليهم. ها يعني قاعدة في الأرض. عودة إلى الأصل. مرحبا بك يا السلامة. قبايلية الحرة، الزول فلان الزول، مرحبا يسن تيلي. ça va ça va ça va. والله كنيسة تلقى ça va pas، mais عيا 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 بزاف. تزي وين يوك ثمورت voyager صعاب، ما تفواياجي ما هي مليحة. قاعدة في الأرض ما كاش كيفها. والله صح، أنا ربعت رجليا، شوفي كيف بكري. هيا منورة، هيا مرحبا بك. كما قلت لكم والله عييت، كي وليت عييت. راني غير نرقد في الليل، نرقد في النهار، نرقد. تقولي jamais يا ما كنتش نرقد في النهار في البلاد، نرقد في الليل، وفي الليل كل مرة واحد ينوض فيا. حرف الموافق. اختي قبايلية الحرة، كي رايحة تحلي تحلي الحفل اليوم ولا لا؟ لا تلمو راسي وجعني، ما نقدرش نشوف ال screen et tout، مانيش قبائلية منورة. أمينة، غير الخير اختي مينة، غير الخير اختي. رحت البلاد وليت عييت. voyage عياني، والجريه هذيك تاع البلاد تاني عياتني. كي وليت راني غير نرقد، عييت. والدار تاني لقيتها هايلة كما يقولوا، على بالك يعني غير 9 ايام الغبار هذيك مديرونجيني، معمرة بالغبار الدنيا والغسيل. اليوم غسلتهم، غسلت كاع واسمو الحوايج et tout، مازال دوك شوية هكذا. اليوم يعني حسيت روحي ça va. كي خلص لي الشغل تاع الدار نحس روحي bien، تولي ريما لعادتها القديمه. الحمد لله راحتي البلاد، الحمد لله. mais والله على بالك voyage voyage سهل الراجل، بصح المرأة صعيب صعيب صعيب. هي اللي تخمم واش تدي، واش تخلي، واش يلبسوا، واش ما يلبسوش، بزاف بزاف. انا واسمو يعييني انا voyage يعييني. من بعد la superficie هو في ال plan. هاو قدامي المغربي دوك راهو يهدر. تسمى هذيك 60 سنتيمتر اللي غادي نزيدها بين يجي. هاي عليه، سمعوا له كاع المغاربة. شتي صعيبة وثاني تعبانة. اه والله انا عياني عياني بزاف. كتافي طاحوا موسمو، رفدي هادي، رفدي باليزات هادو كاع. مني نسمع والو، راني نقرا في التعليقات. هذا ما كان بالك بعيد عجل علي. هو دوكا راكي تسمعي؟ ال premier غادي يبقى ماشي كيما والله على بالي بلي باش شوفاج ولا climatiseur ولا الخدمة ولا باش الدخان ولا وفي ال deuxième هاي قلت لها هذيك la chambre على الإدارة وتهزيزها وتهزيزها. الحمد لله رحتي ورحتي لدارك بخير، الحمد لله. نتمنى لك خير حبيبتي مينا. كي بزاف عليا، صحيت، يعطيك الصحة مينا. سلامة. هذا انا هربت هنا، المغربي هذاك راهو يدير في projet تاعو وتسمعوا له كاع. ام ساره، ام ساره، مساء الخير، مرحبا بك. الوعد الصديق حيدر، احلى بصمه، شكرا، يعطيك الصحه. هاي خرج دوك يجيو يديروا كاراتي هنا. صافي نقعد غير شوية هنا. تسنيم منورة. وعد المنور، وعد المنور، وعد الصادق حيدر بديع، مرحبا بالجميع. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أختي وعد الصادق حيدر، منورين كاملين مكملين باشا باشا. نقعد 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 نقعد، حبيت نقعد برا. والله اليوم سخانة بصح واسمو ما لقيتش بلاصة وين نقعد فيها في الارض بزاف. على بالك نقعد ما نوضش. صحيت على الوريدات. وعد الصادق، تحياتي للجميع الحضور. طيب شكرا، يعطيك الصحة. واش راكي يا امينه؟ ولادك ça va؟ لاباس عليهم؟ الصغير هذاك خلاص خرج كاع سنية ولا مازال؟ الله. التليفون voilà. الصالة هذه دوك يجيو يديروا واسمو، يديروا كراتي هنا. هيا channel لا حطيت التليفون تاعي. أمينة منورة الدنيا كلها، تحياتي لك. فكرني برك، راك قناة ولا حساب باش نعطي لك، واسمو، باش نعطي لك مفتاح الوعد الصادق. الله الحمد لله، لو يخرجوا بشوية قتلوه، وكان الله يبارك بصحته. دارك ولا وجه حب حمص تبدل كامل. دارك ولا وجهه حب، خرج له الحب فيه وتشو. ايه بالك، هذيك اللي يقولوا لها تحربالت، تحربالت هذاك اللي ما يمرضوا به الدراري كاع، بوشوك ولا كيفاه، ما باليش كيف يقولوا له. بلوسوم هاي هاي. لا لا، وجهه ضعيف ولا حبة حمص. جبتي له كريمة هذيك اللي يحطوها في السنين باش ما يوجعوهش. أسنا وعد الصادق نعطي لك مفتاح. ما رديتش عليا وعد الصادق حيدر. السلامة، أنا نعطي لك، واسمو المفتاح. اسمح لي ما على باليش ولا وعد الصادق. عطيت لك مفتاح. لا لا ما جبتلوش. OK، اي عاون هذاك الجل هذيك اللي حطوه السنين. ميمي ستار، السلام عليكم، مرحبا بك، اهلا اهلا يا الحبيبة، اهلا. الزول فلام، الزول الزول منورة. واش راكي ميمي ستار؟ احلى like، شكرا. وقيل البارح اللي دخلت عندك لقيتك تسيقي، قلت انا كنت busy مع الغبر مع السياق، دخلت زعما قلت بالك كاش ما نشوف زعما نسمع هكذا، لقيتك ديري nettoyage، خليت لك البصمة وخرجت. بالنورة ميمي أمينة، تحياتي، شكرا ميمي ستار. تاج الدين مرحبا بك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاج الدين دخل عندنا، مرحبا بك. لا ما عندكش مفتاح، خرج. لا. مفتاح عندك، مرحبا بك، مع السلامة. ان شاء الله راكم تسمعوا puisque انا tellement عيانة même واسمو صوتي يروح. هنا كاين كرسي هيك، نجيب كرسي. اي اي okay. تحبك الجنة اختي، ربي يحفظك بك يعيشك. مصطفى راكي هنا؟ راهي هنايا مصفى وقرصة وحمضة. مرحبا خويا العزيز تاج الدين. ماري كانال دي hola amigo، hola hola، hi، hello، welcome. بك يعيشك خويا، ربي يحفظك. راكم قاع بخير؟ Thank you, thank you for the flower. Thank you, Mary, for the flower. Amina, Mary, hi, welcome. Welcome, Mary, Mary. كاين تقدروا تدخلوا لبعضيكم. كاين اللي دخلوا من قبل، ما على باليش ولا راه خرجوا ولا لا. لا، تقدروا تدخلوا ليهم، ادخلوا ليهم وخليوا التعليق ويرجعوا لكم. الحمد لله شوية تاج. ça va ça va أمينة، ça va ça va ça va. hola أمينة ماري، قلت لك hola hola. واش غير الخير اختي؟ غير دخلنا برك نديرو زيارة، نطلو طلة خفيفة. غادي نبدل لكم la position، تشوفوا تفرجوا هادوك اللي راهم يلعبوا. انا انت هارب من الهم وهو جاي لك. والله ماشي غير هو، الناس كاع، الناس كاع اللي حابه تقعد في الهنا، الهما ويتبع فيها. الله. هم يوجدوا روحهم يدخلوا هنا باش يشطحوا. واقيلا des fois يديروه واسمو الشطيح الهنودة هادوك، داروا groupe يعلموا ولادهم كيف يشطحوا. وكاين مرات اسمو groupe تاع الكاراتيه، هادو يجيو يديروا كاراتيه. ومرة groupe تاع واسمو نسا يديروا واسمو sport. هاكي تضحكي يا كريمة، مرحبا بك. السلام عليكم. سلام، مرحبا، مع السلامة. أهلين كريمة. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كريمة مرحبا بك. قالت لك قالت لك أمينة مرحبا بك. وعد الصادق حيدر، منورين كاملين مكملين باشا باشا. لا انت من تونس؟ وعد الصادق راك انت من تونس؟ أمينة اشتركي كريمة أختي، اشتركوا. اللي ما عندوش الآخر يدخل عنده. اشتركوا اشتركوا. كريمة مرحبا، بروة الدنيا كلها. هاو الدبان تبعني حتى هنا. أمينة قولوا الحمد لله، الحمد لله. كريمة كريمة الحمد لله، قولوا الحمد لله. شوف الشكل تاعي. ها واسمو الناموس لي خصك الرقاد حبيبتي. والله غير واسمو ما عنديش بزاف من لي نوض خرج برك باش ندير واسمو. جبت الدراري هنا يديرو sport تاعهم. ما على باليش واش بيا، نرقد في الليل ونزيد في النهار. عييت يعني تاع الصح. surtout واسمو هاو جاونا وقال نخرج تانا على سعدي، نخرج منا دوك يبداو جاو لي يشطحو. ولا حبيتو تشوفوا هادو لازم نخرج. ولا حبيتو تشوفوا هادو يشطحو شوية. بس التليفون تاعي جاو. هيا خرجوني. على كل حال دوك يديروا musique يشطحوا. على بالكم الموسيقى تاع هنودا كيف عامله. تشوفوا برك شويه من بعد نحن. هو برعاه قال لي زعما المغربي هذاك مازال ما فراهاش، راهو مازال يهدر. تسمعوا له دوك. دوك يديروا musique تاعهم. راح نهرب الهربة تسلك. ها شوفوا يعلموا ولادهم يشطحوا، هما يعلموا ولادهم يشطحوا. شوفوا هما تي باطل يخلصوا. آه، كريم لا أحتاج منافقة. أهلا كريم، أهلا. أهلا خالتي كريمة، ما شتكش. كريم الوعد وعد عادي. قد في عمرك، بالك انت اكبر مني. أهلا كريم. خالتو أمينة قولي ولدي شيء آخر منورة بوجودك. هيا بداو بداو نروح نهرب. بادي ديدي هذه قبيلية حرة اللي تحب الهنودة، تحب الموسيقى تاعهم والشتاح تاعهم. دوك دوك نكوبي ال son. نخليكم غير تشوفوا شوية برك ونحبط، نحي ال micro mute. هيك يديروا la piscine. صح ما عنديش الدعوة نصور تما. واو. هادوك نحوس على بلاصة تانية وين نقعد، سنا نشوف لهي منا. منا هما يديرو الجيم. هنا كاراتي. راهم يديرو كاراتي منا. أنا قعدت أم سارة، دخلت أم سارة. أم سارة ما عطيتلكش مفتاح يا أختي، يا أختي، يا أختي، سمحيلي. أيوا عطيت لك مفتاح أم سارة، سمحيلي ما شتكش، ما شتك بصح نسيت. ها كريمة ندخل عند ولدي. ونخليك اثر ماشي بصمة. خاطر من دوك نعاود نشترك عندك، صبري دقيقة، ادخل وخرج. جفت حركتني، ها ها جفت حكرتني، حكرتني بصراحة. خالتو ميمي شاهدي قبل، ها والله شاهدي قبل باش ديري البصمة وتزيد من بعد التعليق. وقيلا نهرب من خلاص هنودا داو بلاصة هادية. آية على بالي هاكي هنا، شكرا صحيت آية. نحي الميكرو نحبط لتحت على سعدي. هاي خرجت هنا وين يلعبوا ال football. هاي لبست لك قفطان زرق خرج عليك تسنيم تسنيم. شتي كيف ولات كي تلبس زرق تولي شابة. زرق كلها شابة، تجي على الواحد تزيد له الزين ولا طاي. هاي ثاني جات كورونا، هاي بدات تحل، ما على باليش شو اسمها بالعربية. ثاني جات، استنى نشوف. داخل الحس هنا شميسة ما قدرش نشوف. ميمي ستار استنى استنى نقعد نشوف التعليقات هذه تاعكم. انت اللي احلى خالتون الغالية ميمي، وتحياتي لكل اهل المغرب اخوتنا وجيران العزيز ميمي ستار. عمونا رحت باعك لقيت نسيت رن الجرس. وصلنا. خالتو ميمي ستار هيلي من المغرب. واش هيلي هذه؟ ما فهمتهاش. شكون هيلي من المغرب يا مصيبة؟ والله نبداو من فوق. OK، حفل موفق ان شاء الله. امين، لبستي قفطان ازرق وخرج عليك. like يا channel كريم. خالتو امينة، اني عودت دخلت عندك مع رفع الفيديو على سطح مقام شاهد. خالتو مينا، ما حكيتيش قاع معايا يا جدك، واش شراكي؟ عيات عيات، وين كي رايحة؟ كاين ولدي تمنى ربي ولا لا؟ اكيد نأمن. احلى كلام، تحياتي لاخواتنا الجزائريين. امينة، والله اني متابعتك من زمان. رحت ما بعد لقيت روحي متابعتك، نسيت اروح مع الجرس. يا مرحبا بميمي ستار يا من المغرب. كريمة، مع السلامة حبابة حبابة، مع السلامة كريمة، شكرا على الزيارة. خالتي لي خالو ونحشم باش نقول لك يا خالي دا دارك خا خا خا. خالو، انت تقول لي خالتي وانا نقول لك خالو. يا خالو كريم، هنا يلعبوا الجزائريين ال football. ها دوكا على 8 يبداو يجي. شحال الساعة دوكا؟ اه قريب يجي على 8، كيف كيف الساعة تاعنا معاكم مع الجزائر. كيما اللي نقولوا لها بنتي الصغيرة ويقولوا لي لولي جدو. بنتي صغيرة جدو. مليحة لك، قالت لك كريمة. الله يبارك. وين في فرنسا؟ راك في فرنسا كريم؟ أمينة، بريطانيا قانون. ما تقوليش راهو في بريطانيا العظمى وكريم. لا لا، عندي بنت ولد خالته ربي يرحمهم يتم في الليل، يتم في الليل. OK يا سيدي ربي، نسقى عليك وين تسكني، يسقى عليك وين تسكني، يسقسي يسقسي وين تسكني. نسكن في داري. انا دا نروح نعيش، نروح للبلاد العربي، امارات. ايه ولا حبيت امارات تروح عندها. كل واحد واش من بلاد اللي يحب يروح عندها. هاي شوف باكستاني هذاك هاو يدير sport هذوك. انا حتى نهار السبت ندير شوية sport، حسيت روحي كاع ميته tellement الشغل بزاف، مقدرش ندير حاجة واحدة اخرى. بلد مينا تسكني؟ قالت له بريطانيا قانون. أنا نحب البلدان العربية. عندي زوج خيتي مزوجات في إمارات، دا راحت نروح عندهم. OK، شكرا ولدي. ايه دوك ولا واسمه ولات عندك la famille تما، صافي يجيك ساهل. تلاس كاين وين بلاصة ما عندكش la famille تما تجيك صعيبة، لازم تكري tout بزاف. انا ما زرتش الدول العربية، ما زرت حتى الدول الأوروبية، ما زرتهمش. ربي يحفظك ولدي الغالي. قالت امينه بالك حتى هي حابة تروح، ديها معاك. ايه تاني بدا يخمم على ماماتو. لا لا، الحمد لله. في الامارات نروح عند خيتي. انا زرت امارات 2007، 15، توحشتها. مليح، امالا روح ولي ليها شوية شوية حتى تعاشرهم وتبقى تما. خدها معاها يا بينيسير بيتزوجني لازم بنتها. ها انا بغيت نجي لبريطانيا قانون. مرحبا بك، راهم يعطوا الفيزا، راهم الناس يروحوا famille دوكا، فهمتي؟ غير ديروا فيزا وخلاص يعطوا لكم. الزول غصة كابيل الزول ما يسم. ها ها بنتي 6 سنين، واش 6 سنين؟ ايا والله يا خالتو نينا غير امارات جنة فوق الارض. نكذبوش على ربي، واحد ما يحوس عليك شي كي كيفنا غير العسان الناس. واه دراهم ما كاش. ايه شتيه ولا ما كاش دراهم تاع واسمو تاع الفيزا، صافي غير نسيها عجله. هنا ال facture تاع هنا غير الكرا برك غالي. انا حابة نروح. وين وين راكي حابة تروحي غرسة كافي؟ نروح اليابان. يه انت بعدتي بزاف. اخ خالتو مينا معليش خليها تكبر شوية وانا وهدي هديك هذيك النهار نلحق 30 سنة نجي نخطب. وهي شحال تكون؟ تكون بالك 15 سنة. إمارات باهية ولدي كريم. خالتو أمينة علاش انتي وين تسكني هنا في الجزائر؟ في تيزي وزو. رد أنا صديقتي هيا بزاف خالتو. مرحبا، اروح نملك ما خسراش. ربي يحفظك خالته الغالية أمينة. كي كنت راجع الجزائر غير بكيت، أنا دخلت المطار هواري بومدين جاتني الدمعة. شت على بالك كي تسكن في زوج بلايص، بلادك وبلاد تاع الناس، صعيبة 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 صعيبة. يعني حنا دوك كيما انايا نخمم الاولوية لبلادي، بلاد الناس ما على باليش بها، بصح puisque ولادي هنا وداري هنا، ما على باليش كيف غير عليهم برك، اما حاجة واحدة اخرى ما على باليش بيهم انايا، غير عايشين برك. هذا ما كان بلاصة وين نعيشو، وين واسمون لقينا لهنا، لقينا خدمة، هذا ما كان. بصح ليك رحت اليابان خفت نرقد حتى 10 يدفنوني. والله اللي يحب يرقد غير ما يروحش اليابان ولا la Chine، غير يقعد في دارو يكمل الرقاد، يكمل يشرب القهوة بالكرواسون، les croquets، mille-feuille. انا قعدت سمانة وخرجوا فيا la première يومين هادوك ça va، يعني كنت ناكل فيهم et tout، ومن بعد خلاص زدت ميلفاي تاني كليت حتى شبعت. كاع ريجيم اللي درتو هنا وليت رحت البلاد خسرتو. كريم جيجل ياه الله يبارك، خيار الناس بزاف يقولوا لي جيجل شابة. علاه أمينة مجيجل؟ كما قال كريم جيجل شابة، عندهم البحر تاعهم نظيف هايل. حتى واسمو خويا كرا للصيف يجي الجيجل هاد العام. خالتو كبيلو مهبولة قتلك يدفنوني. شابة صح ولدي كريم، مرحبا بك. خالتو أمينة الله يبارك، خيار الناس. يسلمك ولدي كريم الله يحفظك. واه أنا يا إمارات يا المغرب يا تونس يا مصر ويا العراق، البلدان الخليجية اللي نحب نروح ليها. OK ايه هادوك دوك زعما تقدموا même temps تاني كاين القوار بزاف تما، c'est pour ça حبيتها. امين يا رب العالمين. خالتو الغالية امينة يا جيجل كاع la famille ديالي ولد عمو مي وخالتي يقولوا جيجل شابة يروحوا يسيفوا تما. شتي صح صح قالوا لي هكذا. même خويا البارح كي جا قال لي كريت في جيجل كابيل، قال في البلاد ما كاش ريجيم. والله صح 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 صح. هنا كي نخرج نشري واسمو هكذا، نشري حاجة هكذا تاع السكر هذا مرة، بصح في البلاد طبلة معمرة واسمها les croquets طاح لو الطابع واسمها تاني ميلفاي هذيك. رحت زرت وحدة مرة في العاصمة، مرة كبيرة عطات لي boîte كبيرة معمره بميلفاي، ومن بعد تما اللي خسرت كاع الريجيم تاعي. مرحبا بك ام وليد وقطتي فاطمة فطوم. صحيت، زيارة مقبولة ام وليد، يعطيك الصحة. امين الله يا ربي، الله ينور دربك ولدي كريم. ام وليد منورة حبيبتي. امينه قالت لك منورة. كريم امين يا رب العالمين. خالته الغالية امينه، صحتي صحيتي. ازول روتين، مرحبا بك. اللي ما عندوش ام وليد يدخل عندها امينه، على بالي عندها. اهلين ام وليد، ما وش راكي؟ لاباس عليك؟ روتين روتين femme kabyle. azul fell-am، azul fell-am، azul، مرحبا يسم. عقلي ذاك لندن توا ترى. أمينة عشرتها القديمة، عشرتها القديمة. azul recette kabyle. روتينا روتينا مثقرة الزولة ولاش ال son؟ هاي لا ال son كي كتعويق غارة la voix ينقروحل تعيا خيلاني ميلفاي. كليت بزاف ميلفاي ومن بعد تغلقت la voix تاعي. نشوف واش قال كريم. انا والله ما نحتاج مشتركين، من كاين اللي دخلوا عندي حبيت نحشمهم، عطيت لهم. انا قناتي عاملها الخير، ن partager j'aime جيكم ونتفاعل معاكم. ده مكان justement رحت ندير لك ال commentaire وما ما لقيتش، ما خليتش كاش واحد يدير لك commentaire. ياك كريم؟ شت وقيلا زوج فيديوهات البارح، ما خليتش واسمو، ما نقدرش ندير تعليق. والله مليحة والله واسمو، عندك الحق. على كل حال حتى انايا يعني surtout السمانة هادي والسمانة هاديك اللي قعدتها في البلاد، يعني قلت give up كيما يقولوا. ما والله تعيي، ما على باليش. انا عياتني يعني يوتيوب هذا تاني عياني، moi aussi mes vidéos. خالتو امين، اكيد اني بارتاجيت لك. صحيت، يعطيك الصحة. يعني دوك ولا كاين الخير هكذا نكملو، بصح des fois والله أنا كي نعيا يعني surtout انا ما نحبش نشوف بزاف في واسمو les vidéos، ماشي فيديو، ما نحبش تلفزيون، ما نحبش هكذا. des fois حاجة تاع الطياب هكذا ولا نحوس نشوف حاجة تاع الطياب هكذا لا لا. صعيب صعيب. كريم بارتاجيني في الكويت والسعودية والبلدان الأوروبية والولايات المتحدة الأمريكية. بصح problème الناس ما على باليش أنا، كاين الناس ما يشوفوش، ما كاش مشاهدات يعني، ما كاش، ناقصين كاع الناس ناقصين. اللي تشوفوا عنده مشاهدات كاين تخربيش، كاين droite à gauche، وعلى بالكم كيفاه. لا لا، دوك نبارطاجيكم على سطح مقام الشهيد، وكي نروح الامارات نرجع نبارطاجيكم على سطح البرج الخليفة. يعطيك الصحة، بالك نتبعوك اما نجيو تما. انا عندي بنت اختي رايحة في واسمو ولا حبيت تروح معاها، ها هي رايحة في اوت تما لدبي. رايحة زيارة هي، ما قلت لك ما نقعدش. خالد اسبوا مرحبا بك، اهلا خليل. خليل اسبوا، انا دايما نقول له خالد ولا ماشي انت، لا لا خليل امل مرحبا بك. Open you my sister, how are you? I am fine brother, ça va. الساعة هادي انا بدينا نشارجيو la batterie. ارواحهم ارواحهم، مرحبا بكم خالتو الغالية مينا. وين نجيو؟ نجيو عندك ان شاء الله. واسمو يزيد عليك الخير ويكون عندك لي تاع ونجيو. انا دا رحت نروح عند اختي في دبي، جوزت قدام برج خليفة ونروم عند اختي اللي في الشرق، الشرقة، الشرقة ما نعرفهمش بلايص هادو. الرحمة رحيم ومرحبا سي كريم، اهلا. الرحمة رحيم party sister party party fun fun party. ما كاش party، انا برا اليوم سخانه. كرهنا يا كريم ولدي والله غير بزاف بالمرارة عايشة. والله غير ما تقوليش هكذا، ما معنى بالك الناس راهم لاباس عليهم. والله من كوفيد يعني الناس كاع مقلقة، المعيشة ما تحمليهاش، كلش طالع، كلش طالع، من البيلات هادوك، électricité، الغاز، الماء، ومن بعد الحاجة هادي تاع الماكلة، يعني ماشي غير نتوما. يعني رحمة رحيمو مرحبا سي كريم، اهلا وسهلا، مرحبا بك رحمة رحيمو. نعطي لك مفتاح دوكا. شفتي يا خالتو العزيزة مينا، خليهم لربي برك سبحانه. وبك مرحبا خالتو رحيمو. خليل شكرا اختي. الشرقة شو اللي هناك؟ هناك شرقة ودبي مول قدام برج خليفة في دبي. جوز بصحتك يا سيدي، بصحتك، شابة في الليل، بصحتك. معمرة بإنجليزيين تما، mais والله أكثر ناس مساكين مهمومين أكثرهم من نفاق البشر. أما الأكل والمعيشة عادي نجوزوها كما حب ربي. يا صح صح صح. أمينة قالت لك صح كريم ولدي، كاينة منها. نور الهدى مرحبا بك. OK ام وليد صحيت، يعطيك الصحة. كريم يسلمك خالته الغالية. والهند باكستان، على ما تروحش الهند ولا باكستان، ما شابة الحالة، شابة تما شويبة، ما تحبش الهنودة. هي بدا البرد عليا نمرض. صح كريم. عنده نسيت البال. هاك في الهند وباكستان. بوخلت من كيف عقلك انتيا تبعتيني عند الاجانب؟ علاش نعرف نحكي الفرنسي باش نروح عندهم؟ انا غير امارات هي اللي نروح ليها. تولات ولا راك صغيرة واسمو تتعلم يا كريم، تعلم. تقولي شغل صاحب، تقولي شغل صاحب لسان الأولى كي يبداو يتعلموا يقراو. هنا surtout في هنا في انجلترا اللي جاو دوك قبل واحد يجي يكون عنده شوية niveau زعما، بصح بكري كانوا يجيو ما يعرفوا والو، يروحوا يقراو كيما سنة اولى، سنة اولى ثانية وطلع كابيلا لوند. déjà انا كي جيت ما جبتش واسمو غير هذيك اللي تعلمتها في l'anglais هذيك تاع ال lycée، هذا ما كان صافي قريت هنا، وتاني ما دخلت ليش في الراس. حتى لو تعلمت نروح بلاد اجانب، الله اكبر مع الحق حق نصلي تني هنا اني نرجع، ربي يتقبل مني ومنكم. ما يعني ولا رحت دبي على عن بالك تما ما يهضروش anglais، ب l'anglais اللي يهضروا، فهمت؟ كاع يهضروا بانجليزيه تما، غير اجانب انجليزيين اللي عمرو اللي هم معمرين البلاد هذيك. زينب زنوبه ام وليد قطتي، شكرا، يعطيك الصحة ام وليد. اللي يحب الدول العربية مليح يروح ليها. أنا مازال ما زرتش الدول العربية، نهار نكبر شوية ولا نهار ندي la retraite. شفتوا العصافير تزقزقوا، فرحت بكم. هاي تقول كريم مرحبا بك دبي. ربي يتقبل ولدي، الله يثبت لك على الدين وراضية الوالدين. والله ان شاء الله، ان شاء الله يتقبل منك. دير تاويل المهمة تاعك، تخليهاش وحدها. روحي للهند. واش راكي يا قبيلية ام وليد وقطتي؟ شكرا، يعطيكم الصحة، شكرا شكرا جزيلا. مازال الشتا في البلاد. Recette kabyle راكي توجدي في العشاء sûr. خلاص هيا كام كريم. اسمها سارة، ما عطيتلهاش مفتاح. زينب اسمها نسيتها. استنى استنى، وين راهي؟ رحمة. ما عطيتلهاش. next time كي تدخل يكون عندها مفتاح. هيا رحمة، رحيمة، هاي نسيت ما عطيتلهاش مفتاح. تيشيسا يوتيوب like. Thank you for your like, Tichia. Hi, how are you? مازال وسط الشتا راهي تصب بصح خفيفة. كيما كي كنت تما هكذاك والله مليح، ولا الدنيا كاع خضرا. même يعني كاين الشتا تصب بصح تقدري تخرجي تو سخانة، ما تحوج لا تا جاكيت. ها والله يعجبني الحال، كاين عجبني الحال كي كنت تما في البلاد. البارح ما كاش الشتا. معايا أمينة. عاودك ما نبطاش، نحبس puisque طفلة خلصت واسمها sport تاعها. الساعة كام؟ الساعة بركات. التليفون تاعي تاني اهو la batterie قريب تخلص. ما على باليش شكون اهو رايح يدير ال live. امينه ديري live، اون شكون يدير live؟ recette kabyle ما ديريش. لا. قريب توصلي ولا لا؟ لا امينه قريب توصلي. انا مازال عندي بزاف بلا ربي كاع مانيش رايحه انا ما نكسرش راسي. قالوا لك زعما لازم تكمليهم من قبل عام، وانا ما شكيتش نلحق. هو غير نقص فيهم. البارح نقصوا لي 4 سوايع، لو البارح 2 سوايع. 1600. قريب كيما انايا، قريب كيما انايا بزاف. ما تقدريش ديريهم. انا جاب لي ربي نلحق عام في juillet. ما شكيتش نلحق. انا البارح 8 واش 800. شحال عندك ملي فتحتي؟ problème تاعنا القناة فتحتها في juillet، وبصح بديت ندير الفيديو les vidéos، كان حساب في واسمو، ومن بعد في جونفي يناير زعما تقولي هكذا ولا ديسمبر هكذاك، في ديسمبر واسمو بديت ندير فيديوهات. دوك ما على باليش ولا يحسبوا لي من juillet هذاك ولا في جونفي. اهلا شهوة ام خليفة وتدابير المنزلية، السلام عليكم جميعا. السلام اختي، مرحبا بك، مع السلامة. دوك ما على باليش كيف، ما لقيتش حتى واحد هكذا نسقسيه. امينة مرحبا بك حبيبتي، مرحبا. وسد كابيل، والله هذا شو كم، والله انا نحب اليابانيين من صغري، وانا عندي contact معاهم، contact معاهم. ولا تعرفي تهدري مليح. من صغري وانا عندي contact معاهم، بصح حرت في الحاجة وحدة مع القاري مثقفين وعندهم ذكاء و صافي نبانو والو قدامهم وعبدو في كلش. هذيك عبادة، كل واحد يعبد واش يحب، انا ما على باليش بيهم. يحسب لك ملي حليتي القناة صافي juillet، بصح ما على باليش ولا كانت قناة ولا حساب هذاك الوقت. شهوة ام خليفة منورين الحفل. منورة شهوات حبيبتي، قالت لك امينة منورة. ايه دوك ولا في انا دوك حتى انا درتها في راسي في juillet. دوك ولا لحقت كملت سوايع الله يبارك، ولا ما كملتش خلاص ما نقدر ندير والو. راكي شتي مشاهدات ما كاش، so ما تقدريش. normalement مشاهدات يجيو هكذا كي ديري حاجة الناس يشوفوها وتعجبهم، ولا ما شافولكش صافي معناتها بالك ما راكيش معروفة، وما طو ما كاش لي intéressé. بالك تاني ما نديروش عناوين تاني اللي تجلبوا، زعما كي واحد يدير search يحوس على حاجة، ما بالك ما نديروش عناوين مليحة. شوفي في المحا، في اللمحة، ها إيه في اللمحة هذيك حطولي في juillet، juillet. وسط كابيله مالا كي راكي في الدار تعلمي واسمو اللغة تاع اليابانيين. و اني دخلت في juillet. انت دخلت ايه كيف كيف، دخلتي في juillet. صافي دخلتي ودرتي حساب قناة direct. انا ما درتش قناة في كي واسمو. ما على باليش شنو. بصح تما مكتوبة في جويلية وخلاص. Official store store. merci، مرحبا بك، السلامة. انت واحتضار حليتو الوقت هذاك كي نعست حبيت نرقد، حليتو، كنت غير نتبع برك هكذاك، كنت ميتة بوسمو، نعست بزاف، كنت حابة نرقد، بصح تبعتكم حتى خلصتو. ما فيش ربي يعاون اصدقاء. لا لا، انت ماشي، انا رحت، شفت لك في جويلية، تحسبي من جويلية. OK. ايه هذيك هي. معليش، كما جات جات نقبلوها. عندك PC ولا؟ ال PC ما جاش بزاف، ماشي حاجة عندي بنعاس. ما خليتنيش، كنا حنا نغمض عينيا تقول لي هاو، ايا خفوا خفوا، هاو درنا رابط جديد، خفوا خفوا باش نكملوهم، ومن بعد غير نعبز على هذاك الرابط وندير الله يكون خرج، نعاود نغمض عينيا وتزيد واحد اخر. كسرت لي راسي، بصح غير حبستو برك رحت فيها والله حتى قريب 5 نط، كيف كيف الساعة تاعنا وتاع البلاد. معليش، كل شي ديال الله. ديري حسابات وتلقي. ايه دات، بصح ما يخدموش بزاف، ما عندهمش اسمهم بركة، ما على باليش كيف يديروا، ما تجيوش ولا دخلوا 4 5 سوايع c'est tout، ما كاش بزاف، 6 هكذاك. والله تخدم، اي تخدم، يدخل تدخل شوية. نسيو نخليكم جماعة، الوقت صلاة المغرب، الله يقبل عليك وعلينا. شكرا على الزيارة، يعطيك الصحة. عندك خاص نتواصل معك، نفهم لك. OK، نبعث لك message وين تدخلي عندي. نكتبه لك في الفيديو الاخر هذاك. OK. recette kabyle partager عند la famille تاعك واحلفي عليهم يتفرجوا لك. والله تقدري تقولي la famille تاعي كاع ما على بالهمش كاع عندي يوتيوب، غير خواتاتي. بصح مع la connexion تاع البلاد، واسمو يشوفوا هكذا شويه. ما نحبش انا نصمت على دوك. كنت نخمم، قلت لو كان انا واسمو قلت لهم كاع la famille تاعي والله واسمو في شهر واسمو ندير كاع السوايع هادوك، بصح ما قلت حتى واحد، ما كاش لي على بالو بلي عندي واسمو ما كاش لي على بالو بلي عندي يوتيوب. هاو التليفون تاعي واسمو ال light هذيك راحت كاع. نخليكم، راني ما رانيش نشوف في التعليقات. بصح واش امين، عندي انستغرام، رابط منتدى، دخلي عند مبعث لي. OK، خليه هنا ولا لا؟ لا، ما تخليهش هنا. نبعث لك في واسمو، نبعث لك في ومن بعد نبعث لك message. دوك انا واسمو، هاي ال batterie تاعي راهي 2%. واسمو، راح راني واسمو نغلق دوكا. يعطيكم الصحة، ميرسي على واسمو الزيارة. مرة أخرى إن شاء الله. تنمير في الأول مرة. bye.